يقول الزيد سروجي ويقرع وكذلك يتكلم ويذكر الشبان الغافلين ويقول لهم أيها الشبان أيها الغافلون أيها المستمعون تيقظوا أنتم تحبون مغالاة الصدقات ولا تحبون موالاة الصدقات، لا توالون في الصدقات، وسحاب الألوان أشهى إليك من سحائف الأديان. وهو يقول أيها الشبان الغافلون سحاب الألوان والألوان الكثيرة في كل شيء حتى في الثوب وكذلك في القصر وفي البيت وفي كل شيء الألوان عندك أشهى، أنت أرغب إليها من صحائف الأديان. أنت لا تقرأ الكتب ولا تطالع الكتب الدينية ولا تتلو القرآن الكريم وكذلك لا تذكر الله. ودعابة الأقران آنس لك من تلاوة القرآن. أنت ماذا تحب دعابة الأقران؟ تحب أن تذهب إلى قرين وتتعب معه حول كل شيء وتتكلم بالفضول، وهذا آنس عندك من تلاوة القرآن لا تتلو. وخير الجليس هو كتاب الله تعالى. تأمر بالعرف وتنتهك حماه. أنت تأمر بالعرف كل خدني افعل كذا افعل كذا صلي، ولكن لا تصلي بنفسك. أنت لا تصلي ولا تؤدي زكاة أموالك وتقول لكل أحد ندي زكاة مالك. صحيح كما قال الله تعالى في القرآن أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وتحمي عن النكر. أنت تريد أن تحمي عن النكر ولا تتحاماه وتزحزح عن الظلم ثم تغشاه. تقول تباعدوا عن الظلم لا تظلموا فإن الظلمات يوم القيامة فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، ولكن تغشاها بنفسه. تظلم كل أحد وفي كل شيء تظلم في الصلاة. نعم تصلي أنت، ولكن إذا أخرت الصلاة. وكذلك أنت تؤدي الزكاة، ولكن ماذا تؤدي؟ تؤدي المال الرديء تغمض فيه بنفسك ولا تريد أن تأخذ من أحد ولكن تعطيه. وتخشى الناس والله حق أن تخشاه. في كل شيء أنت تخشى الناس. ماذا يقول الناس؟ إذا فعلت هذا فالناس يقولون هذا صار ملا، هذا صار عجيبا، هذا صار أعجوبة في عرفنا وفي حينا. فبهذا أنت تخشى الناس. ويقول الله تبارك وتعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم فالله أحق أن تخشاه. فارهبوني إياي فارهبون لا ترهبوا الناس. صحيح. ثم أنشد ذلك الشاعر أبو زيد السروجي وقال تبا لطالب الدنيا ثنى إليها انصبابا. يعني تبا له وهلاكا له الذي يطلب الدنيا. الدنيا جيبة وطالبها كالكلب. الذي يكون كلب وهو يطلب الدنيا، والذي يكون متقين فهو يطلب ماذا؟ الآخرة. فهو ثنى إليها انصبابا وتوجها، ما يستفيق غرما بها. هو صار عالقا بها وعاشقها، ما يستفيق من هذه الغفلة وفرط صبابه. ولو درى لكفاه مما يروم صبابه. هو لا يدري الحقيقة. ثم أنه لبد عجاجة. هذا أبو زيد السروج يقول لما دخلت في ذلك المجلس فرأيت هناك شخصا شخط الخلق. ماذا يقول هو؟ زجر في وعظه وقال من كلمات راغبة وكلمات منذرة. فهو يقول ثم إنه لبد عجاجته، يعني جمع وعظه وخلصه وأجمله وغيظ محاجته. غيظ يعني جعله جافا، يعني لعاب جعله جافا معناه أنهى وعظه واعتضد شوكته وأخذ قربته
وتأبت هراوته وأخذ عصاه، فلما رنت الجماعة إلى تحفزه ورأت تأهبه لمزالة مركزه أدخل كل منهم يد في جيبه. لما هو عنها وعظه وعنها خطبته، وكل أحد لما رآه أنه يتحفز ويذهب، فكل رجل منهم أدخل يده في جيبه هكذا، فأخرج كل واحد ما يريد من الفلوس. أحد أعطى 10 دراهم وأحد أعطى درهمين. ففي ذلك الوقت فأطعم له سجلا من سيبه، أملأ له سجلا وجيبه، وقال اسرف هذا في نفقة. كل أحد يقول له يا شيخ ويا زميلي ويا شيخ الفضيلة أنفق هذا في نفقتك، صحيح، وفرقه أو فرقه على رفقتك على زملائك. فقبله ذلك الشخص ثم ذهب بعد ذلك. فلما هو ذهب منهم ذهب مغضيا خفية، ذهب وأنثن عنهم مثنيا. لما رجع منهم مسنيا كان يثني على كل أحد: أنت رجل صحيح سخير ما شاء الله، أنفقت في سبيل الله، جزاك الله أجرا. وجعل يودع من يشيعه، كل من يريد أن يشيعه يدفع، فهو يقول له السلام عليكم السلام عليكم. كان يريد أن يختفي من الناس ليخفى عليه مهيعه وسبيله، ويسرب من يتبعه لكي يجهل مربعه. قال الحارث بن همام، هذا الرجل يقول الحارث بن همام هو ذهب إلى أي موضع؟ صنعاء اليمن. ثم يقول فاتبعته مواريا عنه عياني، يعني أنا اتبعت أبا زيد السروجي وكنت أذهب خلفه وأخذ حظوه، وكنت أواري عنه عياني وشخصي، وقفوت إثره من حيث لا يراني حتى انتهى إلى مغارة. بلغ أبو زيد سروجي إلى مغارة فانصب فيها على غرارة، دخل فيها على غفلة، فأمهلته ريثما خلع عن إليه. بعد الدخول هو خلع عن إليه وغسل رجليه، ثم هجمت عليه فدخلت فوجدت مثابنا لتلميذنا لخبز ثميد. فلما رأيت أبا زيد السروجي هو كان يأكل اللحم وكان أمامه تلميذا، وكذلك طبخ جديا وجعله حنيذا، وقبالته مخابية نبيذ، وقبالته قارورة فيها نبيذ، وظننت أنها خمر وما كان خمرا. وقلت يا هذا الرجل ماذا تفعل هذا؟ يكون هذاك خبرك، كنت في ذاك الموضع أنت تتعظ الناس، تعظ الناس وتقول لهم النصائح الثمينة، وهذا مخبرك وهذا باطنك. في الباطن أنت شيطان وفي الظاهر أنت خطيبنا. فزفر زفرة القيز. فبهذا الكلام هو غضب غضبا شديدا، وكاد يتميز من الغيظ والغضب، ولم يزل يحملق إلي، قال ينظر إلي ويحدق إلي نظره حتى خشيت أن يستوى علي. فلما انخبت نار وتوارى أوار أنشد، ففي ذلك الوقت هو أنشد هذا الشعر ونشيد: لبست الخميس أبغي الخبيص، وأنشبت شسي في كل شيصة، وسيرت وعظي أحبولا أريغ القنيص بهوى القنيصة، وألجأني الدهر حتى ولشت بلطف احتيالي على الليث عيسى، على إنني لم أذهب سرفا ولا نبذت لي منه فريصة، ولا شرعت بي على مورد يدنس عرز نفس حريثا، ولو أنسف الدهر في حكمه لما ملك الحكم أهلا نقيسا. ثم قال لي ودنو أيها الرجل ودنو فكل معي هذا اللحم، وإن شئت فقم اذهب وقل. فلما التفت إلى تلميذه وقلت له عزمت عليك أقسمك وأريد أن أعزم عليك بما يستدفع به الأذى لتخبرني من ذا، يعني من هذا الرجل؟ فقال هذا أبو زيد السروجي سراج الغرباء وتاج الأدباء. فانصرفت من حيث أتيت وقضيت العجب مما رأيت.